ممكن اي واحد يطيب العدس، ولكن ماشي اي واحد اللي تقدر تجيه بنينه لذيذة خطره وحبه صاينه. فغادي نحتاجو نص كيلو ديال العدس، نقيتها وغسلتها مزيان مزيان. بعد ما غسلتها عملتها في واحد الطنجره ديال عادية، زدت معها واحد الحبة كبيرة ديال البصله، واحد المعلقة كبيرة ديال مركز الطماطم. ممكن تعملوا واحد الحبة ديال المطيشه، الا ما توفرتش عوضوها بمركز ديال الطماطم. عندي واحد الوريقه ديال الرند، شوية ديال المعدنوس مقطع رقيق، واحد ريز ديال الثومه محكوك، وغادي نزيد شوية زيت الزيتون، زيت نباتيه، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية ديال السكنجبر، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال القزبر يابس، وشوية ديال القرفه. غادي نزيد شوية ديال الزعفران عفوا ملون الزعفران، وبرقتها بالماء الكافي وعملتها على النار. غير تبدا تغلى تنقصوا عليها العافية وتخليوها حتى طيب على نار مهيله جدا. وبالصحه والراحة. اللي مزيد من الوصفات تابعوا قناة مطبخ عائشة العافية، والسلام عليكم.